هاي طلعت. يا ربي وقتاش مازالت. نجح يا بنيتي، يا رب يا ربي معاك، نضيع لكم التعب. وصلت وصلت. محلاها حلمة ومكبرها مسؤولية. كيف تبدا الحلمة هذه مش حلمتك انتي وحدك، حلمة عائلتك، قرابك واصحابك والعباد اللي يحبوك. حلمة كبيرة اما لازمها تتحقق. هذاك علاش قررت باش نبدا على بكري نقرا لحلمتي. لوجت وبربشت لقيت plusieurs plateformes الكلهم كيف كيف الا One for One هي اللي حسيتها باش تعاوني نحقق الحلمة هذه ونوصل للي نحب عليه. خاطر بخلاف الحاجات اللي لقيتها موجودين في ال plateformes الاخرين، One for One عندها اللي ما عند حد. اكثر حاجة عجبتني ولفتت انتباهي من اول ما ريت ال plateforme my prof، استاذ افتراضي يفهم بالطريقة اللي تساعدني وديما معايا 24 ساعة على 24 ساعة وبعمره ما يخرج من ال programme التونسي، واللي باش يخليني نتهنى على روحي اكثر ونعرف المستوى متاعي. rapport de progrès اللي يجي كل جمعتين، وهكاك نبدا نقدم لحلمتي خطوة بخطوة وعارفه روحي اني فين. وحاجه اخرى ياسر مزيانه عندهم apprentissage adaptatif، تقنية تعلم تخليني نقرا بطريقة تتماشى مع مستوايا وطريقه فهمي. ان شاء الله ربي نجحنا الناس الكل والحلمه تولي حقيقة.